سلام البنات، اليوم جبت لكم علبة جديدة هايلة تكون كهدية ولا تديها العروس في جهازها ولا تستعمليها انت في حياتك اليومية بالصحة والهنا. Bon، نفتح العلبة، la marque Nivea. OK، هذا صابون. OK، عندنا هنا Pure Care Shower Cream، هذه une crème مليحة للبشره. تخلي البشرة رطبة هايلة. OK، bon، عندنا نيفيا ثاني هنا كريم كريمة للعناية ومرطب، نفتحها معاكم. ريحة هايلة. Bon، هذا شامبو تاع نيفيا. OK، هنا العروسة تاعنا زينتهم هكا شوية. هذا gel douche، العلبة تكون مزينة flowers، وهذا présenter فيها la boîte نتاعنا، que ce soit نحب نمدها هديه ولا كيما قلت لكم تحب العروس تديها معها في الشورى. هكا في علبة، بالصحة والهنا، الى اللقاء.